مرحبا بكم في هذا الفيديو اللي غادي نشوفوا فيه الطريقة الصحيحة لمسح الهيستوريك. وهذا الفيديو درته نزولا عن الطلب ديال بعض الإخوة والأخوات اللي بغاو يعرفوا كيفاش يمسحوا الهيستوريك ديال لا نافيغاسيون ديالهم. الكثير كيظن انه لما كيمسح الهيستوريك ديال لا نافيغاسيون ديالو في البيسي ان الهيستوريك ديالو راه ممسوح كله، وكينسى بان جوجل انه كيسجل كل لا نافيغاسيون اللي كيديرها الواحد في لو نت، سواء في دي سيت ويب ولا في يوتيوب ولا غيره. اذا غادي نشوفوا الطريقه كيفاش كيمكن لنا نمسحوا الهيستوريك. دونك غنشوفوها من جوج. ممكن نمسحوا الهيستوريك. خصنا باش نمسحوا الهيستوريك خصكم تدخلوا لو كونت جوجل ديالكم. باش تدخلوا لو كونت جوجل ممكن تدخلوا ليه بجوج ديال الطرق. الا كنتو مثلا في لاشين، كنتو مثلا في لو كونت يوتيوب ديالكم بحال هنايا، اذا غادي تبركوا هنا على لو كونت ديالكم وتمشيو للبارامتر، ومن بعد بارامتر نتوما كتكونوا في لو كونت وغادي ديروا هنايا افيشي لي، غديروا بليتو كيبان لكم هنايا لتحت فوتر كونت، وتكليكيو هنا على افيشي او موديفيي لي بارامتر دو فوتر كونت. دونك هنا كتكليكيو، دونك كتمشيو ديريكتومون هنا لو كونت جوجل. دونك من هنا كيمكن لكم تجيريو كاع كل ما كيتعلق بلو كونت جوجل ديالكم. اذا هذه الطريقه الاولى ممكن باش تجيو لهاد لاباج هادي، وممكن تجيو ليه ديريكتومون الا كنتو كونيكتين لجوجل. تكليكيو هنايا على ليكون البروفيل ديالكم، وهنا كتلقاو هاد لو بوطون ديال جيري فوتر كونت جوجل. دونك كما كتشوفوا دونك كنوصلوا لا ميم باج، نفس الصفحه. اذا الا بغينا نمسحوا ليستوريك ديالنا ولي دوني ديالنا اون جينيرال، دونك كتكليكيو هنا على دوني اي بيرسوناليزاسيون. فوالا. دونك هنا دونك اللي كيهمنا هنا هما لاكتيفيتي. دونك كتهبطوا لتحت هنا كتشوفوا لي كوموند داكتيفيتي، دونك كل ما كيتعلق بالاكتيفيتي ديالكم في لو نت هنا. دونك هنا كاينه اولا كاين لاكتيفيتي سور لو ويب اي دون لي زابليكاسيون، يعني لي سيت ويب اللي كتدخلوا ليهم، لي زابليكاسيون اللي كتستعملوهم كو سوا واتساب ولا غيره لي زابليكاسيون. دونك ها هي مثلا هنا الي اكتيفي، دونك كيعني بلا جوجل هنا يعني راه كيسجل لاكتيفيتي ديالكم. هنا الهيستوريك دي بوزيسيون يعني لي بوزيسيون ديالكم، يعني ملي كتكونيكتاو الاماكن تا هو مثلا هنا الي سسبوندي في هذا لو كونت هذا سي سسبوندي، يعني في هذه الحاله هنا ما كيسجلش. هنا عندكم ليستوريك يوتيوب يعني هنا يوتيوب ملي كتكون هذه اكتيفي يعني يوتيوب كيسجل لكم كل الفيديوهات وكل كل الاعمال اللي كديروها في على يوتيوب. اذا الا بغيت غنشوفوا وحده وحده. اذا الا بغيتو تمسحوا ليستوريك سور لو ويب، دونك كتكليكيو هنا، دونك كتخرج لكم هاد لاباج. الا بغيتو ديزاكتيفيو مره واحده ان جوجل ما يبقاش يسجل ليستوريك ديالكم في الويب، كديزاكتيفيو هنا. دونك هنا ما غاديش يبقى يسجل، دارت كليكو كوم سا. تسناو واحد شي شويه، بعد هنا كدير كليكيو هنا على سسبوندر، يعني يعلق هاد التسجيل ديال ليستوريك. اذا كما كتشوفوا هنا ما بقاش يمكن يسجل ليستوريك. الا بغيتو يسجل ليستوريك غتعاود تكليكيو هنا على اكتيفي، تسنى واحد شويه. فوالا كتكليكيو على اكتيفي، دونك هنا كيمكن ليه يسجل ليستوريك، وهنا كتختاروا اشنو ممكن. دونك كتسيليكسيونيو اكتيفي davantage activer davantage d'activités sur le web et dans les applications. دونك كتسنى واحد شويه هنا. دونك هنا كيمكن لكم تقراو كل ما كيمكن ليه يسجل. هنا هو كيتخيطي لي زانفورماسيون، من بعد هنا غتولي هذه زرقاء، الفو كليكي على اكتيفي. تسناو شويه. فوالا اكتيفي. اوكي. دونك هذه هي الطريقه هنا باش كتمسحوا لاكتيفيتي سور لو ويب
بلوتو لا بغيتو ديزاكتيفيها. اما لا بغيتو تمسحو مثلا بغيتو تخليو هاد لاكتيفيتي اكسيوني مفتوحه ولكن بغيتو تمسحو ديزاكتيفيتي معينين، دونك هنا كتكليكيو على جيري لاكتيفيتي. ملي كتكليكيو على جيري لاكتيفيتي كتشوفوا هنا عندكم واحد 3 ديال النقاط، كتكليكيو على 3 نقاط. هنا عندكم سوبريمي لي زاكتيفيتي سولون لا دات، يعني تمسحوا ليستوريك ديالكم على حسب التواريخ. يعني ممكن تختاروا يوم معين ولا تختاروا. انت كتكليكيو على سوبريمي لي زاكتيفيتي، دونك هنا كيعطيكم لو شوا اختيار تمسحوا لاكتيفيتي ديال اخر ساعه، تمسحوا لاكتيفيتي ديال اخر يوم، تمسحوا توت لي بيريود، يعني كل لاكتيفيتي اللي مسجله عند جوجل ممكن يمسحها. مثلا الا كليك على توت لي بيريود، اوكي دونك هنا كيعطيني 4 برودوي سيليكسيوني كلهم. دونك غندير ليه دونك توت لي دوني ديالي على لي زابليكاسيون اندرويد، على لي زانونس جوجل، في البلاي ستور، في الماب. دونك هاد لي دوني كلهم راهم مسجلين. دونك نكليك على سويفون، دونك سوبريمي. دونك هنا هو الى تو سوبريمي. اوكي دونك هذا ما كيتعلق بلي زاكتيفيتي سور لو ويب. الا بغيتو تمسحوهم دابا غادي نشوفوا كومون سوبريمي لي زاكتيفيتي ديالنا والهيستوريك ديالنا على يوتيوب، على اليوتيوب. دونك غادي نرجعوا للوراء لو كونت جوجل ديالنا، نرجعوا لهنا. دونك هنا عندنا لي كوموند داكتيفيتي. دونك هنا في الثالث حاجه عندنا هيستوريك يوتيوب. دونك كما كتشوفوا هنا هو بالزرق الي اكتيفي. دونك غنكليكيو على هنا هيستوريك يوتيوب، وبنفس الشيء نفس كيف درنا في الهيستوريك ديال الويب ممكن نديرو في الهيستوريك ديال اليوتيوب. الا بغيتو ديزاكتيفيو مره واحده الهيستوريك يوتيوب ما يبقاش يسجل لكم الفيديوهات اللي شاهدتو، غتكليكيو هنا اوكي وتهبطوا وديروا سسبوندر. دونك هنا ما غاديش يبقى يشوف، بليتو ما غاديش يبقى يسجل لكم لي يوتيوب لي فيديو يوتيوب كو فوزافي فيو. دونك الا بغيتو تخليو ليستوريك يتسجل وتحكموا فيه نتوما اللي تمسحوا، دونك غادي تاكتيفيوه. اوكي دونك هنا في ليستوريك شنو كيسجل؟ كيقول لكم انكلور لي فيديو يوتيوب كو ريغاردي، يعني دونك في ليستوريك كيدخل كيسجل لي فيديو اللي شفتو. وهنا انكلور فو ريشيرش، دونك هنا كيسجل كذلك الابحاث البحوث اللي درتو، لي ريشيرش اللي درتو. دونك هنا مثلا تقدر تاكتيفي تقول ليه لا مثلا انا ما بغيتش تسجل لي لي فيديو اللي شفت، اوكي خلي مثلا غير لا ريشيرش، ولا ديزاكتيفيهم بجوج. اوكي هنا كاينه واحد لوبسيون واحده اخرى سوبريسيون اوتوماتيك، كتقدر تقول لليوتيوب انه يسوبريمي لي يسوبريمي اوتوماتيكمون لا ريشيرش. مي هنا خصكم تعرفوا اون شوز، الا اختاريتو هاد لوبسيون اوتوماتيك فيها ثلاثه ديال فيها جوج، نورمالمون فيها جوج ديال لي شوا. سوبريمي اوتوماتيكمون من بعد 3 موا، يعني كل فيديو شفتوه دازت عليه 3 موا عاد غادي يمسحو. يعني صافي دير شنو؟ لا ليستوريك غادي يبقى 3 موا عند يوتيوب. ولا خديتو الثانيه فهي 18 موا، يعني عام ونص هو غيحتفظ بالهيستوريك. الا كليكيتو هنا على التاليه نو با سوبريمي اوتوماتيكمون، هنا كتقولوا ليه ما يمسحهمش، غادي يبقاو عنده حتى تمسحوهم نتوما بيديكم. اوكي دونك سويفون. اوكي دونك كيف ما شفنا بالنسبه للويب كذلك بالنسبه لليوتيوب ليستوريك يوتيوب ممكن تجيريو لاكتيفيتي ديالكم. يعني ممكن تمسحوا يعني واحد ليستوريك معين ديال واحد النهار ولا ديال واحد السيمانه وديال. دونك هنا كتكليكو الا بغيتي ديروها في نفس الشيء كتكليكيو على جيري لاكتيفيتي، وكتكليكيو على هاد لي 3 بوين هنا الفوق وغديروا سوبريمي لي زاكتيفيتي سولون لا دات. دونك هنا عندكم لا بغيتو ديروا لا ديرنيير اور اخر ساعه، ديرنيي جور ديال النهار. اوكي مثلا كليكيتو على ديرنيي جور في هاد لو كونت انا جي ديجا افاسي. donc ne plus afficher durant une période de 30 jours. donc ok donc هنا عاوتاني نرجعوا ليها ممكن ديروا toutes les périodes. voilà donc les vidéos ديال toutes les périodes que j'ai vues
غنشوفوهم هنا كما كتشوفوا. دونك هذا هو ليستوريك كاع اللي سبق لي. افيشي بلوس فوالا فوايي. واخا كنمسح ليستوريك من البيسي ديالي، ليستوريك عند يوتيوب ها هو مازال. شوفوا فوايي هنا مثلا هو الفيديو اللي شفتو في لو 5 اوت. اوكي دونك الا بغينا نمسحو هادشي كلشي، دونك هنا كتكليكيو على سوبريمي. دونك هنا consultez votre autre activité. نمشيو l'historique YouTube, gérer l'historique YouTube. Ok, supprimer les activités selon la date. Voilà, نديرو مثلا toutes les périodes هنا. Donc كيكتب لي هنا vous n'avez pas d'activité. donc ما لقاش aucune activité مسجله، لان بحال كيف وريتكم مسحناهم كاملين. دونك هنا ما بقات حتى شي حاجه مسجله عند اليوتيوب. اذا هذه هي كما شفنا، هذه هي الطريقه الا بغينا نمسحوا ليستوريك ديالنا. خصكم تعرفوا ان ليستوريك الا مسحتوه فقط من البيسي، ملي كديروا باغ اكزومبل كليكيو هنا على هيستوريك وندخلوا هنايا في البيسي هيستوريك ونديرو هنا افاسي لا نافيغاسيون. اوكي دونك هو غادي هادشي اللي كيتمسح هنا نورمالمون كيتمسح فقط من الحاسوب ديالكم. دونك لي دوني هنا اللي غيتمسحوا فقط لي دوني ديال الحاسوب. غاديروا افاسي لي دوني هنا راه مسح ليستوريك، ولكن ليستوريك اللي كاين في الحاسوب. اما ليستوريك المسجل عند جوجل سواء ديال لي سيت ويب سواء ديال يوتيوب فهو ما كيتمسحش. لو بغيتو تمسحوه خصكم تدخلوا كما قلت لو كونت جوجل. دونك كنتمنى يكون هذا الفيديو مفيد لكم، والى اللقاء في فيديو قادم. وإلا كانت اي سؤال عندكم ما تيزيتيوش تكتبوه في مكان ديال التعليقات. والى اللقاء.